الحقيقة أنا كنت بعاني من اختناق وقطع النفس والشخير أثناء النوم. الموضوع ده كان بيؤرقني جدا لسنوات، وكنت دايما أروح للأطباء الأنف والأذن، وكان دايما العلاج اللي كانوا بيوصوا بيه يتلخص في علاج الحساسية أو القطرات أو البخاخات. طبعا ما كانش بتحل حاجة لحد ما شفت فيديو للأستاذ الدكتور البروفيسور هاني موريس. بالأمانة أنا حسيت إنه بيشرح حالتي أنا. رحت له العيادة وقلت له: يا دكتور، أنا الحالة بتاعتي عبارة عن أن أنا بتخنق وأنا نايم، وبحس إن أنا مش بنامش مرتاح، وبحس إن أنا بقوم مفزوع من قطع النفس. طلب مني حاجات. أول مرة أروح لدكتور أنف وأذن يطلبها مني، منها جهاز قياس النفس أثناء النوم. التقارير للأسف الشديد كانت سيئة للغاية، والدكتور خيرني بين أمرين: إما إني أعيش على جهاز الأكسجين مدى حياتي أثناء النوم، أفضل أستعمله أثناء النوم، حتى في سفري، حتى ولو مسافر بره أو جوه، في أي وقت لازم أستعمله. قلت له: والحل التاني؟ قال لي: لازم يتعمل عملية. طبعا اخترت طريق اللي هو العملية عشان يبقى حل جذري للموضوع. عمل العملية من تقريبا من 3 أسابيع. يعني تقريبا حياتي اتغيرت. قبل العملية ما كنتش بعرف أنام فعلا، وكان فيه نفس بيتقطع وشخير جامد جدا، لكن بعد العملية بقيت أعرف أنام كويس، مفيش شخير، مفيش قطع نفس، مرتاح. الفيديو ده أنا عملته عشان خاطر أتوجه بالشكر للأستاذ الدكتور البروفيسور هاني موريس، فعلا لأنه فعلا كان سبب في إن حياتي اتغيرت فعلا. شكرا.